السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في قناة وصفات لجمالك مع ديدي. النهاردة هقدم لكم وصفة فعالة جدا. الوصفة دي بستخدمها للتخسيس الكرش وتخسيس الجسم كله عامة. بتنزل الدهون الموجودة في الجسم كله بطريقة فعالة جدا في الأرداف وفي البطن وفي الكرش. قبل ما أقول مكونات الوصفة بتاعتنا، أتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا خاصية الجرس عشان يوصلكوا كل الفيديوهات اللي بنقدمها، وياريت تعملوا لايك للفيديو عشان يوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن. يلا بقى نقول مكونات الوصفه بتاعتنا. الوصفه بتاعتنا بتتكون من الليمون او الحامض، ده الليمون. تاني حاجه معايا الزنجبيل، بشيله من عند العطار. تالت حاجه عسل النحل الطبيعي، بجيب عسل نحل طبيعي. الوصفه دي بحضرها ازاي يا جماعه؟ بجيب اول حاجه كوب ميه مغليه، انا غليها عشان ما اطولش عليكم. جبت كوب الميه المغليه، تمام. هبدا احط فيه حوالي من ربع نص معلقه من الزنجبيل اهو. هاخد حوالي ربع معلقه من الزنجبيل وادوبها كويس في الميه واسيبها لمده مثلا 3 دقايق 4 دقايق اسيبها. بعد كده ابدا احط بقيه المكونات، بس في الاول لازم اخد الزنجبيل واحطه في الميه دي لمده 3 دقايق 4 دقايق في الاول. بعد كده ابدا احط عليه بقيه المكونات بتاعتنا. طيب، بجانب الوصفه دي بتاعتنا النهارده ان شاء الله لازم امشي نص ساعه في اليوم، لازم اعمل شويه تمارين في البيت، وممكن كمان اقلل من اكل السكريات ونشويات الدهون، ما اكلش محلى كتير ولا رز ولا مكرونه والحاجات دي كلها. لو مشينا على وصفه بانتظام واتبعنا التعليمات اللي انا بقول عليها ديت، ان شاء الله تخسسكم، وكمان هتلاحظوا الفرق في اسرع وقت ممكن. من 7 ل 10 ايام هتلاحظوا الفرق باذن الله لو مشينا عليها زي ما انا هقول ازاي ناخدها كام مره في اليوم، بس بعد ما نحضرها باذن الله. يبقى كده انا حطيت اهو الزنجبيل مع الميه. هبدا بعد كده اضيف المكونات التانية. الليمون بحط حوالي نص معلقة من الليمون برضو اهو، نص معلقة من الليمون. بعد كده نص برضو معلقة من العسل اهو. وكده هي الوصفة بتاعتنا جهزت خلاص. ممكن اشربها، بشربها دافية، لازم اشربها تكون دافية. طيب اشربها كم مرة في اليوم؟ بشربها 3 مرات في اليوم. بشربها 3 مرات في اليوم. ممكن اشربها قبل الوجبات او بعد الوجبات، قبل الفطار قبل الغداء قبل العشاء، او بعد الفطار بعد الغداء بعد العشاء. لازم امشي عليها بانتظام كل يوم 3 مرات في اليوم. بالجانب لازم اقلل من اكل السكريات ونشاط الدهون، وكمان امشي نص ساعه في اليوم. بتخسس بطريقه فعاله جدا جدا. اقلل بس الاكل، مش لازم امنع عن نفسي كل حاجه، اقلل بس الاكل. هتلاحظ النتيجه فعلا بتدوب الدهون بطريقه فعاله جدا جدا جدا. يبقى اشربها 3 مرات في اليوم. النتيجه ان شاء الله تظهر من 10 ايام ل 15 يوم. هتلاحظوا الفرق في الجسم بتاعكم والدهون البطن والارداف ان شاء الله باذن الله. يبقى اشربها 3 مرات في اليوم. همشي عليها بانتظام، همشي عليها فتره بانتظام حوالي شهر شهر ونص لحد ما توصل النتيجه اللي انت عايزاها او اللي انت عاوزها باذن الله. ودي كانت وصفتنا النهارده. اتمنى تكون الوصفه عجبتكم، واذا عجبتكم الوصفه دعمونا بلايك عشان يوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن، وياريت تشتركوا في القناه، وياريت تفعلوا خاصيه الجرس عشان يوصلكم كل جديد بنقدمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.